الحمد لله رب العالمين الذي أمر بالبلاغ المبين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبلغ الأمين الذي قال: بلغوا عني ولو آية. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة من هنا من استوديو فاس بمؤسسة محمد السادس العلماء الأفارقة، بمناسبة انعقاد المجلس الأعلى للمؤسسة في دورته السنوية العادية السابعة. ويسعدنا في هذه الحلقة أن نناقش موضوعا بالغ الأهمية، والذي يعتبر أحد المشاريع الهامة الرئيسية ضمن جدول أعمال هذه الدورة من المجلس الأعلى للمؤسسة، وهو خطة تسديد التبليغ. فما كيفية تبليغ الدين الإسلامي تبليغا راشدا ومتزنا يراعي مقاصد الشريعة ويحفظ صورة الإسلام ويخاطب الإنسان بالحكمة والموعظة الحسنة؟ وما معنى تسديد التبليغ؟ ما أسسه الشرعية؟ وما التحديات التي تواجه الخطاب الديني اليوم؟ ويسعدنا أن نستضيف للإجابة عن هذه الأسئلة وغيرها عالمين جليلين من علماء إفريقيا، فضيلة الشيخ إبراهيم أحمد المقري، عضو فرع مؤسسة محمد السادس بجمهورية نيجيريا الاتحادية، وهو الباحث والمفكر المعروف بإسهامته في تعليم الإسلام والتوجيه الديني، وهو أيضا خطيب المسجد الوطني بأبوجا. أهلا وسهلا فضيلة الشيخ. مرحبا، أهلا. كذلك يسعدنا ويشرفنا أن نستضيف فضيلة الدكتور سعيد الشبار، وهو العالم والمفكر، له العديد من الإصدارات والبحوث، ويشغل اليوم منصب الكاتب العام للمجلس العلمي الأعلى بالمملكة المغربية الشريفة. أهلا بكم دكتور. مرحبا. فضيلة الأستاذ الدكتور سعيد الشبار، بداية حتى نقرب المشاهد من هذا الموضوع تحديدا، ماذا نقصد بخطة تسديد التبليغ؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. هذه الخطة باختصار وبإيجاز هي تستند إلى مجموعة من النصوص الموجهة في القرآن الكريم وفي السنة النبوية الشريفة بضرورة التخلق بأخلاق الدين. إذن هي خطة تسعى إلى جعل قيم وأخلاق الدين حاضرة في الحياة الخاصة والعامة للناس للمسلمين. وطبعا مجيء هذه الخطة هو بعد رصد هذا الفراغ الكبير وهذه الهوة الكبيرة التي أصبحت بين عبادات المسلمين وبين سلوكياتهم وأخلاقهم، بين إيمان المسلمين وبين الأعمال الصادرة عنهم. المفروض في الإيمان أن يثمر العمل الصالح، ولهذا في القرآن الكريم